بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، ناصر الحق بالحق، والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقتدره العظيم. نبدأ الفيديو على بركة الله. أنا طبعا زي ما وعدتكم قبل كده إني أنا مش هرتاح غير لما أعمل لكم شامبو عشبي طبيعي 100%، وأنا وصلت للشامبو العشبي ده وعملته لكم بالطريقة دي، ويا رب تعجبكم. مكوناته سهلة وبسيطة وموجودة عند أي عطار. وكمان هنتكلم مع بعض عن القسط الهندي وفوائده، وكمان هنعمل ماسك لتساقط الشعر من القسط الهندي وزيت الأملج. يا رب الوصفات بتاعتي تعجبكم، ولو عجبتكم ما تنسوش تدعموني بلايك وتقولوا لي بتشاهدوني من أنهي بلد. ومتشكرة جدا ومبسوطة بدعم أصدقائي اللي في المغرب. ربنا يديمكم أصدقاء الصفحة بتاعة الفيسبوك لو بتشاهدوني من الفيسبوك، وقناة اليوتيوب لو بتشاهدوني من قناة اليوتيوب. ويلا بينا نشوف وصفاتنا النهاردة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين ويا رب تكونوا بخير. النهاردة انا قبل كده اتكلمنا مع الشامبو بتاع تساقط الشعر، وانا قلت لكم هعمل لكم شامبو عشبي. هو اصلا اساس الشامبو العشبي دوت شامبو هندي في مادة عشبة الشيكاكاي، وعشبة الريسة، وعشبة الأملج، وعشبة الحلبة. بس مش الحلبة بتاعتنا، هي ورق يعني ورق أخضر كده بيبقى بيسموه ورق الحلبة. أنا مش عارفة هل ده فعلا ورق الحلبة ولا ده حاجة تانية هما بيسموها حلبة عندهم. أنا بصراحة مش عارفة. لكن النهاردة أنا هعمل لكم الشامبو اللي متاح عندنا في مصر. احنا عندنا هنا الأملك وده شكله، وعندنا ورق السدر، وعندنا الروزماري، وعندنا الزعتر. طب الأملك طبعا معروف فوائده للشعر، والسدر طبعا حدثنا عليه رسولنا الكريم بفوائده العظيمة وقد ايه هو مفيد للشعر. انا هاخد الكلام ده كله كده وهحطه في بولة كده زي ما حضراتكم شايفين، او حلة. انا مخصصة دي الوصفات بتاعتي، وعندي 500 ملي من المية المعدنية. طب انا ليه حطيت مية معدنية؟ عشان خاطر احتفظ بالوصفة ديت ما تعفنش معايا بسهولة. وحطيت معاها كمان زعتر عشان تديني ريحة الشامبو يعني زي اللي بشتريه من بره. بس طبعا هنشوف التجربة دلوقتي معاكم وهتنبهروا بيها. معلش سوري وقعت المكيال. وكمان هضيف عليهم مية ورد برضو حوالي، انا هنا كنت هحط 500، انا حطيت حوالي 200 و250 كمان. انا هو هضيف 250، يبقى انا كده حطيت حوالي لتر ونص من المية بالشكل ده. وهاخد الكلام ده كله وهحطه على البوتاجاز يغلي معايا. يعني مش عايزاه يغلي قوي، يا دوبك بس يغلي حاجة بسيطة احسن. واغطيه لمدة ساعتين لمدة 24 ساعة على حسب اللي انتي عايزاه. بصوا كده معايا كده بعد المكونات ما غليت كويس بالشكل ده، انا هطفي عليها واسيبها تتبخر، يعني تتغطى عشان الزيوت الطيارة بتاعتها تبقى فيها، واسيبها تبرد خالص وبعدين هنرجع لكم تاني. بصوا انا هنا كده معايا الشامبو بتاعي بعد ما خلص، وانا كده بصفيه قدامكم اهو. انا جبت المناديل ديت وحطيتها، وجبت مصفى عشان مفيش اي حاجة تنزل، يبقى الشامبو بتاعي من غير شوائب خالص. بصوا اي بودر كده، عشان طبعا احنا حطينا الروزماري مطحون. انا كنت اتمنى ان الروزماري يبقى عشبة مش مطحون عشان اخد الفايدة بتاعته. وادي بصوا الاملك بتاعي اهو، بصوا بقى عامل ازاي، طري خالص كده زي ما انتوا شايفين. عندي الشامبو جاهز، ودي ازازة اهي فاضية خالص ما فيهاش اي حاجة. هبتدي اصب الشامبو بتاعي فيها بالشكل ده.
شايفين انا لمجرد ان انا بصب، بصوا الرغوه بتعمل ازاي. وهسيبه تماما يبرد خالص، انا مش هقفله دلوقتي، وقبل الاستخدام هرجه. انا بس حبيت اوريه لكم، ما استنيتش لما يبرد. بس انا هعمل لكم وصفة تانية عقبال ما يبرد بالشكل ده. تعالوا نشوف يلا هنعمل ايه. وكده ده الشكل النهائي للشامبو. بصوا يعني انا مش عايزة بس اقفله عشان ما بوظوش وارجه. بصوا انتوا مجرد ما ترجوه، بصوا الرغوة بتاعته. انا غاسلة الازازة دي كويس جدا ومعقماها، بس انا هسيبه مفتوح دلوقتي. يا ريت تجربوا الشامبو ده من اول استخدام، هتلاقوا وقف للتساقط، مفيش ولا شعرايه في المشط، لان فيه السدر والاملج معروف جدا للتساقط، وفي كمان الروزماري وفي الزعتر وفي ميه الورد. انا عامله الشامبو ده بميه الورد. ميه الورد انا مستخلصاها، وهسيب لكم الرابط بتاعكم، يعني كل حاجه فيه طبيعيه. اتمنى ان انتوا تجربوه، وده شامبو الاعشاب بتاعنا، ويا رب يعجبكم. وبكده احنا معانا تاني وصفة بتخص كمان تساقط الشعر. هنا انا معايا ده القسط الهندي، وانا قبل كده كلمتكم عن القسط الهندي او عود الهندي زي ما بيسموه. القسط الهندي ده ليه يعني حدثنا عنه رسولنا الكريم عليه افضل الصلاة والسلام، انه بيعالج 7 من الامراض. بيعالج التسمم، بيعالج اللوز، بيعالج ديدان البطن. وانا عملت لكم حلقة قبل كده عن القسط الهندي في معالجة ديدان البطن. بيعالج تساقط الشعر، بيعالج امراض، بس انا مش هينفع اتكلم عنها. السحر انا يعني هتنحى في الكلام في النقطة دي. هقول لكم بس نبذة بسيطة، يعني ان انا عندي هنا القسط الهندي ده ما مطحون، وده شكل القسط الهندي وهو سليم. طيب هنستخدم القسط الهندي في ايه؟ انا لو خدت ربع معلقة على نص كوباية مية وشربتها مرة الصبح ومرة بالليل، بيعالج اي حد لو والعياذ بالله يعني شارب سحر بيعالجه. لو عنده اي فطريات، اي حاجة ببطنه بيعالجها. بيعالج اللوز، بيعالج كمان حاجات كتيرة جدا بصراحة. يعني انا هي يعني فوائده بصراحة حلوة جدا، بس انا يعني بتكلم عن الشعر وسقوط الشعر، فمش عايزة اخش في حتة مش بتاعتي. فهنرجع للوصفة بتاعتنا. انا هنا عندي دول حوالي معلقتين من القسط الهندي، وده عندي كمان زيت القطران. وزيت القطران طبعا انا كلمتكم عنه قبل كده، هو مفيد جدا، بس انا بصراحة مش عارفة ليه سموه زيت القطران، بس لازم هعرف الموضوع ده واقول لكم. انا هاخد منه كده حوالي معلقة او 2 لحد ما يبقى الخليط ده كده يبقى معايا عجينة زي ما انتوا شايفين كده، لا هي ناشفة ولا هي سايلة، زي الحنة كده بالظبط. وهسيب الخليط ده بتاع حوالي ربع ساعة يرتاح، وبعد كده هقسم الخليط دوت وهضيفه على فروة الراس مساج كده بسيط. اضيفه على فروة الراس، اعمل مساج، اقسم الشعر واقوم ضيفاه على فروة راسي، والفه بستريتش حراري، او البس بونيه للشعر، او استرتش غذائي يعني على حسب، او البرو كاب على حسب المتاح عندك، او اضعف الامام يعني كيس بلاستيك، واربطي شعرك نص ساعة واغسليه وشوفي هيوقف معاكي التساقط ولا لا. على فكرة الوصفة دي هايلة جدا في تساقط الشعر، ويا رب الوصفة تعجبكم. ولو عجبتكم يعني يا ريت تدعموني بلايك، وتقولوا لي انتوا بتشاهدوني من انهي بلد، واكتبوا لي في الكومنتات كده يا رب وصفاتي بتفيدكم ولا لا، علشان بس ما يضيعش تعبنا على الفاضي. الوصفة عبارة عن معلقتين من القسط الهندي او عود الهند، ومعلقتين من زيت القطران، ونحطهم على فروة الشعر لمدة نص ساعة. ودي وصفة هندية يا جماعة، وانا بصراحة يعني مبهورة بالهنود، لانهم قد ايه بيستخدموا كل حاجة طبيعية. ويا رب الوصفة تعجبكم. وكده كمان عملنا النهاردة الماسك دوت يتحط على الشعر، يتطبق لمدة نص ساعة على فروة الراس.
ما بياخدش وقت كتير وكده. دي احنا خلصنا وصفاتنا النهاردة، ويا رب تعجبكم. كده حبايب قلبي انا خلصت وصفتي معاكم النهاردة، يا رب الوصفة تعجبكم. عملنا مع بعض كده الشامبو العشبي ده، وهو متكون من اوراق السدر والروزماري والاملج والزعتر، ومعمول بمية الورد. وبصوا بنرجه كويس جدا كده. بصوا كل ما ترجيه هتبصي هتلاقيه يديكي الرغوه ديت. بصوا تفضلوا ترجوا فيه كده عشان يديكي المي الرغوه ديت. بصوا شامبو طبيعي ما فيهوش اي كيميكالز، ما فيهوش اي حاجه. بس طبعا بنحرص ان احنا من حضرش منه كميات كبيره عشان ما يبصي. ممكن تحضري منه كميات كبيره لو انت بتستصعبي الموضوع، بس انا شايفه ان الموضوع لو كل اسبوع هعمل ازازه زي دي واحتفظ بيها في التلاجة بتاعتي، وقبل ما استعملها ارجها كويس واغسل شعري، مش هتأثر معايا خالص. يعني اسبوع برضو فترة كافية. بحاجات موجودة عندنا عند اي عطار، والموضوع سهل وبسيط. عشان طبعا هو ما فيهوش اي مواد حافظه، ما فيهوش اي حاجه كيميكالز، ما فيهوش اي حاجه مضره، وما فيهوش ماده السلفات طبعا اللي بتضر الشعر، لان ده شامبو طبيعي. واتحدى اتحدى اتحدى انه هو من اول مره استعمال هيوقف التساقط. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس على الكل لوصول كل فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.